الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية المشاجرة نتيجة الغضب في المنام علامة على نكران الرأي فضل الآخرين عليه والله أعلم. وقال ابن شيرين: الشجار في المنام علامة على الاجتهاد في طلب الرزق. رؤية الشجار مع شخص في المنام علامة على طلب المنفعة من هذا الشخص. وقيل: من رأى نفسه في الشجار فإنه لا ينال شيئا من مطالبه في الحياة والله أعلم. ومن رأى أنه يتشاجر مع شخص لنصره فإنه ينصر على أعدائه والله أعلى وأعلم. وقيل: الشجار مع شخص دليل على التعب الشديد الذي يصاب الرأي. الشجار مع الملك دليل على المصيبة التي ستحل بالرأي. رؤية المشاجرة مع السلطان في قصره علامة على سجن الرأي أو قطع عنقه، يعني رقبته هتطير يعني والله أعلم. رؤية الشجار مع الأهل دليل على تعثر أمور الرأي. رؤية الشجار مع شخص مجهول في المنام علامة على وقوع شدة وكرب والله أعلم. رؤية الشجار مع الناس علامة على مواجهة الأعداء. وقيل: الشجار مع الأطفال في المنام علامة على تعرض الرأي للفتنة. رؤية الشجار الأطفال وموت أحدهم علامة على المشاكل والصعوبات الذي يعاني منها صاحب الرؤيا. الشجار مع النسوة في المنام ليست محمودة على الإطلاق. رؤية الشجار مع النساء بصوت عالي وضربهن علامة على منفعة الرأي من جهة النساء، ولكن هذه المنفعة لا تدوم. المشاجرة مع الأقارب علامة على أعداء يظهرون الود ويمكرون بالشر والله أعلم. رؤية المشاجرة مع الأقارب علامة على تحصل الرأي مال ولكن مسلوب منه. رؤية المشاجرة مع الأقارب والضرب علامة على خسارة مال والله أعلم. رؤية المشاجرة مع الأقارب في البيت علامة على النزاع على الميراث والله أعلم. رؤية المشاجرة مع الأقارب أمام العزباء في المنام علامة على العار والشتيمة التي ستلحق بها والله أعلم. رؤية المشاجرة مع الأقارب أمام الأهل علامة على عقوق الوالدين. الشجار مع الأقارب بالكلام البذيء دليل على نكران الرأي معروف والله أعلم. رؤية الشجار مع الأقارب بالكلام والشتم علامة على كشف أسرار الرأي وسوف يفضح والله أعلى وأعلم. رؤية الشجار بين شخصين دليل على كثرة الصراعات في حياة الرائي. رؤية الشجار بين شخصين قريبين علامة على مقاطعة أرحام الرائي. رؤية الشجار بين شخصين غريبين علامة على ظهور منافسين. رؤية الشجار بين زوجين علامة على عدم الاستقرار في حياة الإنسان والله أعلم. رؤية الدخول في شجار بين شخصين علامة على عدم القدرة على تحقيق الأهداف والله أعلم. رؤية الفشل في إنهاء شجار بين شخصين علامة على فشل أعمال الرائي. رؤية الصلح بعد الشجار بين شخصين علامة على صلاح حال الرائي بعد عجزه والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. يعني أنت مثلا ماشي في طريق قول سبحان الله وبحمده، راكب مواصلة قول سبحان الله وبحمده، هتعدي 100 بإذن الله. كمان ده 100 دول بياخدوا 7-8 دقايق بالمستريح كمان. يعني تقوم قايل سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده.